نجدي، عمر نجدي من الجهة اليسرى. توجد في غابه من المدافعين، قرر باش انه يرجع الكره. صعيب يمشي لوحده لانه كان مع خمسة ديال المدافعين. هذه محاولة لفائدة فريق الوداد. عمر نجدي ما كاينش خطا، لان عمر نجدي. اسامة غريب في اتجاه عمر نجدي، عمر نجدي لاسامة غريب، اسامة غريب لسعيد فتاح، سعيد فتاح كتلعب معمر اتجاه ديالو ينطلق. هذه محاولة فاسيه، محاولة لفائدة فريق المغرب الفاسي. ديالو يسدد، وخبرة نادر المياغري كانت حاضرة في هذه المحاولة. وهنا كنشوفوا في هذه المحاولة كاين ثلاثة ديال المهاجمين ضد خمسة، ورغم ذلك فديالو يمكن له باش يدير واحد المحاولة جادة للتهديد. بالإعادة غنشوفوا بأنه المياغري يطلب من ديالو إخراج الكرة للتماس، لأن هناك لاعب من فريق الوداد كان ساقط في الأرض اللي هو أسامة غريب، واللي الآن غيتابع المباراة مع الأصدقاء ديالو. كانت ملاحظة من نادي المياغري ديالو اللي يعني كاد يسجل الهدف الأول لفائدة فريق المغرب الفاسي. ركنية لفائدة الماس كتنفذ، وهدف لفائدة فريق المغرب الفاسي.